السلام عليكم. صح رمضانكم وصح فطوركم. معكم الشيف محمد. اليوم جبت لكم وصفة جديدة. بسم الله نبداو. إذن بسم الله. لإعداد مقبلات بني مرقاز يلزمنا 2 كيسان فرينة وكاس واحد ماء، ملعقة صغيرة ملح، ملعقة صغيرة سكر، حبة بيض لا ليفيور. صحيح. إذن بيضة واحدة وملعقة صغيرة من الخميرة الكيميائية. هذه المقادير لنصف كيلو مرقاز. إلا كان نحبو كيلو نضاعفو المقدار. إذن في وعاء نضع 2 كيسان فرينة كيما هكذا. واش نضيفو فوق الفرينة؟ سكر وملح. صحيح، ملعقة صغيرة سكر وملعقة صغيرة ملح. صحيح. واش نزيدو لهم؟ نزيدو لهم هذيك الحبة تاع البيض، بيضة واحدة مخفوقة. يعني نخلطوا البيضة هذيك ونحطوها فوق الخليط مع باقي المكونات. والآن نزيدو فوق الماء كاس ماء ونزيدو لا ليفيور. فوالا، ملعقة صغيرة الخميرة الكيميائية. الآن نقوم بخلط كل هذه المكونات دقيقتين فقط. نعجنهم غير باليد مدة دقيقتين فقط حتى تتجانس كاع مكونات هذا الخليط وتصبح هكذا. الآن واش نديرو؟ نغلفوها بغلاف بلاستيكي شفاف. صحيح. شوفوا كيفاش يجي القوام نتاعها، يعني تجي مليحه كما قال الشيف محمد. نغلفوها بورق بلاستيكي شفاف ونخليوها ترتاح لمدة 30 دقيقة. في هذه الأثناء نروح نوجدو المرقاز نتاعنا اللي حطيناه في الماء يغلي لمدة 10 حتى 15 دقيقة، يعني حتى يتخلص من كاع الليدام نتاعو. هاوليك هكذا. نحتاجو ايضا الفرماج الذائب، ونحتاجو اون باغيت تاع لا بروشيت. فوالا. وشنو هذا؟ بروشيت مرقاز. فوالا. اذا المرقاز اللي عندنا كاع نديروه في لي باغيت، في لي بروشيت. فوالا. ونغلفوهم باش بالفرماج. فوالا، ونغلفوهم كاع بالفرماج. هكا. هذه هي النتيجة. يعني نغلفوهم كاع بيان هكذا في الفرماج. واش نديرو الشيف محمد دوكا؟ نرفدو لا بروشيت ونحطوها فوق لا شابيور. صحيح. اذا نرفدو بروشيت مرقاز نتاعنا. هاي ليك هكذا تولي العجينه تاع البني نتاعنا كيفاش تولي بعد ما خمرت وارتاحت. اذا نرفدو اون بروشيت ونديروها فاش؟ في لا شابيور. فوالا. ندردروها بيان في لا شابيور. نغطيوها كاع لانه هذه لا شابيور هي اللي حتخلي الفرماج نتاعنا يتماسك حتى ما يخسرناش كي نديروها مع العجينه، لان العجينه هذيك ثقيله شويه. صحيح. صح. هكذا ومن بعد نغطسوها في العجينه وندوروها. صحيح. ندوروها عده مرات. لازم تتغطى كاع هذه لا بروشيت تاع المرقاز، تتغطى كومبليتوم بهذه الطريقه. يعني ندوروها ومن بعد نحطوها في الجانب تاع الصحن نتاعنا وندورو عليها. فوالا باش تغلف بيان. واش نديرو دوكا كي غلفناها؟ كي غلفناها نحطوها تتقلى. صحيح. دوكا نحطوها في زيت يعني يغلي باش طيب لنا. وهذه هي النتيجة الأخيرة.
فوالا هذه هي النتيجه. هذو هما لي بيني مرقاز، يجوا خفاف ويجوا بنان، وطريقه اعدادهم سهله وملاح كمقبلات رمضانيه. هاملك كيفاش يجونا من الداخل، يشهوا مام الفرماج راه دايب. اذا شكرا على المشاهده وشهية طيبة. جربوها باذن الله راح تنجح لكم ايضا. سيلف بلي ديروا لنا ابوني وديروا لنا الجاس وديروا لنا جيم. شكرا، نحبوكم بزاف.